شباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد، يعني حلقة جديدة. كنظن هذه الحلقة الخامسة في برنامج ديال لي رياكسيون بالنسبة للبرنامج اللي كيدوز على القناة الثانية شكون لا يستمر في مشروعي. دونك غادي تكون معنا مشاركة جديدة اللي غادي نشاهدوها مع بعض، وغادي نشوفوا المشروع، وغنعاودوا ان باش تفهموا بالنسبة للناس اللي جداد. الهدف من هذه الحلقات هو اننا نحاول ان نستخلص واحد المجموعة من المعلومات اللي ما كيبانوش، ربما كتبان بديهية، ولا اللي ما عندوش تجربة، ولا اللي بغى يستثمر كمقاول ما كيعرفش كيفاش يخرجها من هذا النوع من البرامج. دونك غادي نحاولوا نديروا عليها واحد التعليق ونتوكلوا على الله. هاد الفكره عطيت لراسي لي موين وفريمون داك لينيرجي باش نوصلوا. فاضله بناني كنعيش في الدار البيضاء. ملي ولدت بنتي الاولى جاتني واحد لا بريز دو كونسيونس. حياتي المهنيه كانت ناقصه من المعنى ومن لامباكت. شهور طويله باش نلقى مثلا ان اتولي يبغي يخدم معايا، اللي يثيق في المشروع ديالي، وفي نفس الوقت اللي يكون هو عنده اون كاليتي وعنده خدمه زعما نقيه وزوينه. هذا المشروع درته باش نعطي القيمه للصناعه التقليديه المغربيه اللي هي عاتي دون ريشيس incroyable. Si je me fais aider par un investisseur qui va me donner du conseil et donner accès à son réseau, je me dis qu'Inch'Allah, هذا المشروع il peut vraiment se développer énormément. فضيلة، مساء الخير. الخير. مرحبا بك. شكرا. بنتي ضحكة ولكن ما كاينش شي خلعة مخبية مرا الضحكة. ولا بدا كاينه. سمعت أن مشروعك تيخلط بين عالم الأزياء وبين الإيكولوجي. قلنا شوية على المشروع ديالك. تماما، هو منتوج مغربي 100%. أها. ودابا تكتشفوه في ياك هذا خدي هنايا. صافي ما نطول عليك. الله يخليك تمشي على المستمعين ديالنا. نقول لك نصيحة وحدة، ثقي في راسك، ثقي في مشروعك، هذه الفرصة ديالك، وكنقول لك حظ سعيد إن شاء الله. تفضل. شكرا. على بركة الله. مساء الخير. صباح الخير. لا مساء الخير. مساء الخير. مساء الخير. سميتي فاضله بناني، انا من الدار البيضاء وانا المؤسسه ديال الماركه اماز. اذا كلكم تعرفوا شنو هذه كاسيطه في اتش اس. كبرنا معاها، فرجنا في الافلام في الثمانينات والتسعينات وحتى شويه في 2000، ولكن اليوم هذه تكنولوجيا اختفت، وتما ملايين ديال الكاسيطات في اتش اس اللي بقاو في البيئه وما عرفنا ما نديرو بهم. ربما نتوما في بيوت ديالكم عندكم شي ستوك ديال الكاسيطات في اتش اس ما عرفتي ما ديروا به. الناس ديال الالفينات ما كاعوش يعرفوا هذا البرودوي هذا. هاد الكاسيطات تنخدموا مع واحد المقاوله اجتماعيه اللي تخدم النساء اللي هما في وضعيه صعبه وهما تينسجوا بشكل تقليدي. هاد السنته ديال الكاسيطه تتنسج ومن بعد تنخرجوا منها هاد الثوب هذا، واخيرا حنا في اماز تنصوبوا منها سبرديله. هاد الشكل سميتو كاسيت. اذا جوج ديال اول ملاحظه اللي تقدروا تلاحظوها من الصوت ديال هاد السيده هذه، وحاولوا انكم ما تطيحوش في هذا الشيء. حاولوا انكم دائما لما غادي تبيتشي ولا غادي تمشي تشوف لا بونك ولا تشوف شي يعني غادي تمشي تقدم راسك سواء لونتروتيان ديال الخدمه سواء اي شيء بسيكولوجي، وجد راسك بانك طاغينا بيردر، غادي دير تو في او ميو، والباقي الله عز وجل هو اللي سميتو كوم سا تو تكونديسيون بسيكولوجيكمون اي تري بيرفورمون. علاش؟ لان فرنا ديال الصوت ديال الطريقه التنفس ديالها دابا كيبان بانها لي ستريسي، ولكن شي حاجه اللي هي عاديه، راه سي با دوني تو الموند. راه اي واحد غادي يجي يحط راسو قدام الكاميرا وعارف راسو بسيكولوجيكمون راه غادي يدوز في التلفازه، وهذا كيكون اون سورت دو ستريس ممكن انه كيوقع لمجموعه من الناس مع المده كتغلب على هذا الشيء هذا، ولكن شي حاجه اللي هي طبيعيه. وممكن انكم الا وجدتوا راسكم ممكن ما تطيحوش في هذه الحاله هذه اللي كتخليك ربما حتى في بعض الاحيان كتفقد داك لونشينمون اللي عندك في الدماغ ديال الافكار ديالك، التسلسل ديالها كيخليك انك ما تو بو با ديفوندر بزاف طون بروجي كوم يلو فو. كاسيطات في اتش اس تنصوبوا سبرديله. اذا هذا
شكل من الاشكال. بغيتكم تردوا معايا البال لهذا الشيء هذا لي ديتاي. عندنا 10 الاشكال. وبالنسبه لي بروفيسيونيل هما اللي جالسين قدام راه عارفين هذا الشيء هذا، ولكن بحال انا كمثال جبتي لي شي شخص هكا واش غادي نلومو ولا غادي نحكم عليه في هذا الشيء هذا؟ لا. علاش؟ لان عارف بان كلنا دزنا من هذا الشيء هذا، واي شخص غادي يدوز من هذا سميتو راه غادي يوقع له نفس الشيء. ولكن الا ما كانش مرتاح وكيهضر بتلقائيه وداك الشيء اشنو كيدير؟ ماشي غادي ما كيكونش بحال دابا هاد الطريقه باش كتبريزونتي هي ما غاديش تكون نيجاتيف، ماشي ضدها، ولكن لو ان كيجي مقاول اللي هو مرتاح اكسيتيرا كيعطي واحد ليماج اخرى اللي كنقول هذا السيد هذا راه مرزان ضابط الامور ديالو، ممكن يجيري، ممكن غدا نديرو معاه اشهاء، يعني كيعطيك ان بوين دو بلوس. الا كنتي كتهضر مرتبك ما كي في هاد الحالات بحال هادو دابا ما كيعطيكش ان بوين نيجاتيف، يعني ما كينقش لك من نقطه، ولكن كيكون عندك ان سوبليمون فاش كتكون مرتاح وكدير الالقاء ديالك وكتكون موجد راسك ومرتب الامور ديالك كمقاول، ممكن ياثر في لا ديسيزيون باش انه نخدم معاك ولا ما نخدمش معاك. ككل للرجال وللنساء جبت لكم اليوم بعض امثله كهدايا. هذه للنساء، هذه سميتها ميكا. هذا الموديل ميكا مع مصوب بالميكا ريسيكلي. 44 مشات سولي. خذ هذه واخا تبارك الله. راه انا خصني 42. هذه لاكريز ولا يلا انا 42. يلا خصني 42. هي سبرديله ذات شكل حديث وفيها لمسه ديال الصناعه التقليديه المغربيه. اذا السيور واللوراني ديال السبرديلات مصوبين بالسفيفه اللي تنلقاو في جلالب والقفاطن المغاربه التقليديين. بعض النماذج فيهم داك الثوب ديال الطرز الفاسي. هذه حكايه شخصيه ديالي. جداتي الله يرحمها ملي كانت عندي 10 سنين علمتني نطرز شويه ديال الطرز الفاسي، واكتشفت هذا العالم ديال الطرز وديال الصناعه التقليديه ككل. ودابا ملي رجعت مقاوله قررت انني نسلط الضوء على هذا الكنز اللي عندنا في هذا التراث ديال الصناعه التقليديه المغربيه. وايضا بغيت نعطي القيمه المهاره ديال المعلمين والمعلمات ديالنا. هذا المشروع واحد القيمه تنعطيها بزاف الاهميه اللي هي التضامن. اذا عندنا واحد برنامج سميتو اماز فور اديوكيشن، وحنا مع شراكه مع واحد الجمعيه سميتها ايديوكيشن فور. فلكل وحده ديال اماز تنبيعو تنمولوا نهار ديال دراسه لفتاه اللي تتمشي للثانوي في مناطق ديال الاطلس الكبير اللي هي مناطق جبليه. الحلم ديالي هو ان كل مغربيه ومغربي يلبسوا هاد السبرديله اماز، سبرديله مغربيه، ويفتخروا بانهم لابسين سبرديله مغربيه، وايضا يكونوا عارفين انهم تيقوموا باستهلاك مسؤول ملي تيشريو من عندنا. اذا انا اليوم محتاجه المبلغ 200,000 درهم مقابل 5% من الاسهم ديال اماز. اول شيء اول ملاحظه خصكم تعرفوا بان الان في مجموعه من الدول ولا غالبا الدول الاجنبيه بدات كتكون واحد لا بريز دو كونسيونس، بداو الناس كيفهموا بان كاع الحاجه اللي كتضر بالطبيعه راه خصنا نتفاداوها حاليا، لان كاين واحد ان شونجمون كليماتيك عالمي. الشتا ما بقاتش يعني مشاكل كثيره جدا ديال التلوث، الشونجمون طومبيراتور، الحيوانات كيموتوا، الناس يا دي موفمون والناس بداو كيوعوا. هذه الاولى. ثانيا بدا الناس كيهتموا بالصحه ديالهم، تو سكي ايكولوجيك، يعني ان الناس بداو كيرجعوا للمسائل اللي هي تقليديه، بغاو ياكلوا ايكو، بغاو ياكلوا شي حاجه اللي هي بيو اللي هي طبيعيه. وهذا الشيء اللي ما بقاش متوفر بزاف وكيخلي ان الشركات ولا التعاونيات ولا الاشخاص اللي كيخدموا على هذه المجموعه من المشاريع اللي هي تراديسيونيل بطريقه اللي هي كمثال بحال هذه الاخت هذا اللي هزت واحد البروجي ديال الغوسيكلاج، يعني غتاخذ واحد البرودوي اللي كيضر بالطبيعه وممكن انه يكون باش كما كنقولوا البلاستيك، انه حنا عارفين بان في الطبيعه باش ينحل كياخذ سنوات وسنوات وسنوات الى ما كانش قرون باش انه يولي ديغرادابل باش يديغرادا.
ولهذا لو فيت دو الغوسيكلي سا دوني اون فالور اجوتي ايكونوميك تري امبورطونت. في نفس الوقت ربما لو كو داكيزيسيون ديال الماتيريال اللي هي غتمشي تشري غادي تشري في بعض الاحيان ممكن تاخذو مجانا، كاينين الناس اللي بغاو غير يديباراسي ولا بثمن اللي هو رمزي. دونك سا دون اون سوليسيون او ميم طون ليكسبلواتاسيون. دابا حاجه وحده اللي هي مهمه خص تخدم عليها، il faut pas négliger le design. Donc ici il peut mettre une touche يعني بروفيسيونيل البرودوي ديالها، لان il suffit pas de faire un produit، il faut l'intégrer. حنا كاين واحد الموفمون اللي هو في الانترناسيونال سورتو في اللباس في هذا الشيء هذا، il faut que ça soit fashion، il faut qu'il y ait une communication derrière. s'il a la possibilité de faire porter par exemple avec les influenceurs بحال لي ستار ماروكان يقدر انه يشجعوها وتلبسوا يلبسوا هاد الحوايج ديالها، ولا في ممكن في اشهارات في بزاف ديال الامور. ça peut donner une valeur très ajoutée. Mais en tout cas moi personnellement je serais intéressé par le produit وصراحة نبغي نلبس هذا المنتوج هذا. Merci Fadila. Alors moi j'applaudis énormément l'initiative sociale, avec les filles, avec tout ce que tu as raconté, c'est super. Moi ça me parle pas comme produit, mais en revanche je connais beaucoup de gens qui sont dans le recycling et l'upcycling que je pourrais te présenter. Donc je sais que tu recherches 200 000 dirhams. Je pense que ce que tu as plus besoin en ce moment, plutôt que 200 000, c'est plutôt un accompagnement pour comprendre. كما لاحظتوا ان المقاولين ديالنا تيقلبوا على الفلوس، ولكن ايضا على المواكبه والتجربه والشبكات ديال المستثمرين ديالنا. Et là, il y a un vrai filon parce qu'il y a une énorme demande de sociétal dans les objets en Europe. En tout cas, les consommateurs aujourd'hui veulent avoir du sens. Et c'est la première fois que je vois qu'on recycle une cassette pour faire des choses. Ce qui veut dire باش تفهموا بان الكونسوماتور العادي الان الناس ما بقاوش كيستهلكوا غير باش يستهلكوا، ولا يزون اون غيزون. لي جون يفيدير ا دي موفمون. كمثال غتبيع له تيشيرت بان داك التيشيرت لا بارتيسيباسيون فيه راه كاين غادي نفينونسيو فيه ما نعرفش يقدر شي منظمه اللي كتعاون ان الدراري الصغار يسميتو انهم يقراو بزاف ديال الامور. لي جون ils ont besoin d'avoir des raisons pour pouvoir consommer un produit. دونك فهمتوا كيفاش لما كيكون واحد اش غنسميوه واحد الجانب اجتماعي للبرودوي معين كيعطي واحد القيمه اللي هي كبر. ومن بين الطرق اللي هي ممكن انك تنافس فيها شركات اللي هي كبار اللي ما عندهاش هذا الحس، ولا ربما كدير واحد التدبير ديال الطاقات بطريقه روبوتيك ولا شي حاجه. ولهذا الان التوجه العام انتم كتشوفوا الا مشيتوا كتقلبوا كتلقاو بان الشركات الكبرى الان في الديفلوبمون، الا هضرنا غير مجال ديال السيارات، ان بداو الناس كيمشيو للسيارات اللي هي النظيفه او الطاقات النظيفه بحال الانرجي غونوفلابل، ولا بالنسبه للالكتريك اكثر بكثير من الغازوال ولا ليسونس. وهذا راه موفمون عام خص الانسان انه الى لقى الامكانيه انه يدير مشروع في هذا التوجه هذا، فانا متيقن بان المستقبل غادي يكون افضل بكثير. لان انا شخصيا ولا الناس اللي كنعرف كلهم بدلوا لي زابيتود ديالهم وبدا عندهم هذا التوجه، بداو كيفكروا بهذه الطريقه هذه، سواء في بار اكزومبل في الكونفواتوراج باش ان ما تاخذش السياره ديالك باش تمشي مع ناس اخرين، سواء في الاستعمال ديال لي موين دو ترونسبور اون كومان، سواء تقدر انك تمشي لواحد البلاصه اللي هي قريبه وهذا ممكن تاخذ الدراجه الهوائيه ديال بزاف ديال الامور اللي كيخليو ان الناس يفكروا بطريقه اخرى ويستهلكوا بطريقه جديده لهذا المجتمع ديالنا ولا البلانيت ديالنا. دونك برافو. شكرا. الله يبارك فيك. برافو. انا تنهنيك على البرودوي ديالك، على ليدي. هذا مصدر افتخار لينا كاملين. فين نقدر نعاونك انا في لابارتي ديجيتال في لو سيت ويب، في لابارتي اي كوميرس فولونتيرمون بلا ما تعطيني والو غادي نعاونك فيه. و جو في اوسي بريزونتي واحد انا بالنسبه ما تنساوش بالنسبه لهاد لي بروجي هادو، اي اخ طاح ولا داز معنا في هذا البرنامج هذا ديال لوزيم وشاف الفيديو ديالي، ممكن انه الا محتاج اي شي حاجه كونسلطاسيون ولا ان اكومبانيمون نيفو ايكونوميك في سورتو في لا استراتيجي ديال لونتربريز دو ديفلوبمون سوا لوكال سوا انترناسيونال، ممكن ندرسوها ونشوفوا شنو خاص. ممكن بريزونتي لي دي كونتاكت اللي ممكن انهم نستافد منهم، انه كاين واحد الريزو ديال مجموعه من الشركات اجنبيه اللي انا ممكن انه يتواصل معاهم ولا باغ لو بي انترميديير ممكن ان ندخلو. وبالنسبه لهاد الاخت هذا تو سكي بارتي اي كوميرس سي بيزوان de quelque chose ou là dans détail consultation ou là un accompagnement je suis prêt à l'accompagner.
سونز اوكان بروبليم، فهمتي، في اطار التشجيع ديال المقاول المغربي بالنسبه لهذا النوع من المشاريع. والا كان شي واحد اخر ربما ما بداش في هذا البرنامج وعنده نفس الاشكاليه ولا ديجا البرودوي ديالهم افونسي وعنده نفس لا فيلوزوفي وعنده شي حاجه وبداو كيصنعوا في هذا، ممكن يتواصل معايا في الايميل ديال القناه، وانا مستعد انني يعني ننصحو ونخدم معاه ونوريه المعلومات ونشوف شنو كيفاش نقدروا نطوروا البراند ديالو بلا ما بدون مقابل. زاد الناس اللي يقدروا يعاونوك في لا كوميرسياليزاسيون ديال لو برودوي. مي تبارك الله عليك، جو تري فيير دو. شكرا شكرا. Bravo la Fadela, merci pour la présentation. Et surtout, اللي عجبني c'est le logo ديال l'identité visuelle ديال la marque qui est portée par une personne de la ville de Fès, mais le logo il a une connotation plus amazigh, donc ça représente la diversité. المغرب المتنوع كما كنقولوا. Tout ce que tu nous as raconté c'est très beau, c'est magnifique. انا نذكر لا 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 سي زهير لا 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 حاجه لا وما يمكنش سي زهير وهي حتى واحد ما غير يلا سير الله ما تضربوش alors moi je connais j'ai commandé une paire il y a pas très longtemps وصلتني dans de très bonnes conditions le produit alors صراحه شنو عجبني فيه c'est surtout c'est un design اللي justement فيه هذيك لا touche marocaine donc لكن كنلبسوا سبرجيلات ديال دي مارك انترناسيونال علاش ما تاخذش ان تروك ماروكان et c'est pour ça qui زعما عجبني هذاك le produit. Moi je suis prêt à mettre 100 000 balles si deux me suivent 50 000 50 000. Allez, je te suis. Allez, je te suis. Voilà, on est à 200 000. Par contre c'est là où pas pour 5% mais plutôt pour 10%. Et alors moi personnellement le recyclage, les contacts et tout. من بين الاشياء كمثال بالنسبه لهاد الفكره اللي عطاها الاخ هذا، حاولوا الاخوان بحال دابا هذه غادي تدخلوا للسيت انترنت، راه كنظن بلي كدير الكاش اون ديليفري، ممكن انكم تاخذوا عوض تمشي تشري ماركه عالميه الا كانت لا كاليتي وشفتوا لي ريفيو ديال الناس اللي شراو بان وصلاتكم، ولا ممكن انت بوحدك ممكن تكوموندي وحده تشوف الا كانت لا كاليتي واعره. حاول انك الاخوان الشباب، لان نتوما اللي كديروا لا طوندونس، علاش غناخذ انا شركه عالميه باش يقولوا الناس راه لابس الماركه الفلانيه وهو لا بورتي ما ممكن اننا نعطيو قيمه لهذيك القيمه ديالنا ديال اللي هي منتوج محلي، وهذا الشيء هذا راه شي حاجه اللي هي مهمه جدا. Le site, Le digital. moi l'hébergement c'est si besoin, mais aussi pour l'accompagnement de cette belle aventure. Maintenant, Zoël, il ne s'est pas encore renoncé, ça se trouve, je double la mise. Tu mets de la pression. Tu m'as dit de passer en premier. هو واحد القضيه نقولها لك تبارك الله عليك. مو جو زعما جامعه التاريخ والجغرافيا والتربيه الوطنيه الحضاره تبارك الله عليك. بريزونطاسيون داك الشكل بالعربيه فرانشمون كنت شويه خيفانه ولكن تبارك الله عليك. On aime voir de la jeunesse marocaine qui innove, qui prend كتاخذ من التاريخ ديالها وكتاخذ من الواقع ديالها ومن داكشي اللي كتعيشو وكتحاول انها تبني ان سوكسي. Et rien que pour ça, je suis prêt à mettre 50 000 dirhams sur le projet. Donc on est à 250 000 balles, pas pour plus, toujours pour 10%. Pour 10%. Adjugé. Bravo. Deal. Merci beaucoup. Ça m'a fait plaisir. انا شفتك ملي بديتي شحال داكشي من قلبي. من قلبك ايفيكتيفمون وخليتي خدمتك في لو سالاريا وهذا بحال هذا مشروع يستاهل الاخوان انكم تشجعوه بواحد الطريقه اللي هي كبيره جدا. حاولوا انكم تدخلوا الا كان عندها سيت ولا الا كان عندها الانستغرام اكسيتيرا كما قلت دائما وكنقول في لي ريزو سوسيو، خصكم انكم تابوناو. دعم هذه افضل بكثير من انك تدعم واحد اخر اللي كيتلف الوقت لعباد الله. هذا هو ماشي حتى ضروري، هو واجب علينا اننا ندعموا بحال هاد الكفاءات هادو، لان هي اللي غتخلينا. شوف هاد الاخت دابا كمثال غادي دير واحد المعمل، ربما غتبدا كما شفنا في الفيديو صغير، مخدمه ناس اليوم عندهم عائلات اكسيتيرا، وكل ما سكيلات البرودوي كينطلب راه شنو غادي دير؟ راه هادشي كيدار مانيويلمون، دونك اوتوماتيكمون خصها انها تخدم ناس اخرين وهي غادا. دونك سي لا سول فاسون بور بوفوار كريي
دي بوست او بوفوار دي كريي دي زوفر دومبلوا هي هذه. الا بغيتو انكم تطوروا المجتمع بصفه عامه ولا تطوروا لو نيفو دو في في المغرب وان الامور تتطور وتولي النيفو طالع، راه هذه هي الطريقه. اول كيبدا الاستثمار في المقاولات والتشجيع ديال المقاولات المحليه. علاش غتمشي انت غادي تعطي واحد المبلغ كبير، خصوصا حنا عارفين بان الاغلبيه ديال لي مارك دابا حاليا اللي كيتباعوا في المغرب بزاف ديال الناس كياخذوا غير الماركات اللي هي يعني تقليد، اللي هي مديوره في الشينوا. علاش الا غادي تمشي تعطي فلوسك لواحد شينوي انترميديير غادي تشجع؟ تقول لي لا، ودوك المحلات اللي كيبيعوا دوك المحلات اللي كيبيعوا ما كيبيعوا داكشي اللي مطلوب في السوق. الا غدا المحل اللي راه في المارشي فلان شاف بان هاد الماركه اللي خرجت ديال اماز باغ اكزومبل، هاد الماركه ديال هاد السيده هادي مطلوبه في السوق، راه غادي يتواصل معايا يقول لي لا جيبي لي البرودوي ديالك كيخدم معه نفس الشيء. تولي مدورين الطاقه كلها. الاولانيه غتكون القيمه لا فالور كريي ولا لا فالور اللي مديوره في المجتمع كتبقى بيناتنا في المجتمع ديالنا. ثانيا كنيفيتيو حتى واحد لا بيرت اللي هي فين كتجلى ديك لا بيرت. انت لما كتشري كمثال سبردينه، كتمشي لضرب غلف كتشري سبردينه بالتقليد، راه هذاك السيد باش جابها واحد لامبورطاتور اللي مشى جابها من الشينوا، ولكن راه ما جابها اما مخلصها بالدولار اما بالاورو. واخا كتبان لك رخيص، ولكن راه دارت واحد لوبيراسيون اللي ممكن اننا سي اون ايفيت هاد لوبيراسيون اننا نستهلكوا واحد المنتوج اجنبي، راه الدوله كتقتصر في هذاك وغادي تستثمروا في شي حوايج اخرى اللي هي مهمه، ربما في الطاقه، ربما في شي حاجه، ربما في مسائل اللي هي غذائيه، وما كيكونش ضغط ديال داك الدوفيز اللي كيدخل في التوريزم، كيدخل في الجاليه المغربيه، كيدخل بزاف ديال الامور في ليكسبورطاسيون ديال لي برودوي مغربيه، في الانتاج. كمثال لما كتاخذ الشركه ديال رونو اللي كدير السيارات ديالها يعني كتدخل، ولكن الى كما كنقولوا حنا الا اقتصدنا عليها راه كلنا كتبان لك انت شي حاجه بسيطه، ولكن انت وانت راه صافي دي سوم انورم. نتمنى ان شاء الله تكون هاد الحلقه مفيده لكم الاخوان. دائما كما كنقول بالنسبه للناس اللي جداد، حاولوا انكم تابوناو في القناه، بارطاجيو الفيديو مع الناس اللي ممكن انهم يستافدوا عندهم مشاريع اكسترا. وربما لما غنكملوا هذه الحلقات غادي ناخذوا ناس اللي ممكن انهم نديروا ان سيستم ديال ان فيشي اللي ممكن نديروه اونلاين، اللي ممكن انهم يعمروه، وناخذوا ناس اللي عندهم شركات ولا مقاولات اللي هما بادين وباغيين انهم يدوزوا معنا ونشجعوهم. دون الكادغ غانا نعطيو الراي ديالنا سواء في كيفاش في الديفلوبمون، ممكن ان نستدعيو شخصيات اللي ممكن ان عندها دي كومبيتونس في كل مجال اللي ممكن يكون فيه هذا الانفستيسمون، ونحاولوا اننا يكون عندنا واحد لامباكت اللي هو بوزيتيف على المجتمع بهذه الطريقه هذه، سورتو ديال لونتربرونيا. لان انا متيقن c'est pas que je suis convaincu, mais plus que convaincu que une des meilleures façons de pouvoir développer une société est de pouvoir entreprendre. Donc كنشكركم على المشاهده، وكنقول لكم موعدنا فيديو جديد. الان فيديوهات كتحط يوم الاربعاء ويوم السبت، دونك كونوا في الموعد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.